اسمح لي توفيق نقطعك نص دقيقة. توفيق شرطي سابق، كان في الشرطة وانسحب من هذا الجهاز في ال moment تاع الثورة الشعبية السلمية اللي كانت في الجزائر. اهلا المعلم. انت الواحد اللي لازم يقول لك حضارات، الواحد اللي يقول له حضارات هو. المهم خونا توفيق شرطي سابق والتحق بالحراك الشعبي ورفض، وعنده مقولة مشهورة في الجزائر، واصبحوا كي يكتبوها يحطوا تصويرته ولا يكتبوا تحتها، ولات comme signe عنده signe: انا امن وطني ماشي قمع وطني. رفض باش يكون في يقمع خاوته وقال انا امن وطني. هو كان بكل حضارة وبكل تحضر وبكل موضوعية وبكل منطق وبكل ما علم في المدرسة تاع الشرطه. هذاك اللي علموه له، هو قال واش علموه في الشرطه، قالوا له باللي انتم امن وطني النهار الاول. ما له هو قال انا امن وطني ماشي قمع وطني. توفيق من خيره ما انجبت المؤسسة الامنية. تحياتنا خويا العزيز خويا امير، شرف لنا خويا رانا معاك في المنبر تاعك. على كل حال من خلال هذا المنبر نحيي خاوتنا الاحرار كاع كيما راهم، رانا مع الشرفاء يا خاوتنا. هكايا راهو درت لمحه صغيرة عليا، تقديم غير صغير، وهذا واجب علينا. ونظن ان اي شرطي في اي بلد ما الا ولازم يضحي على ذيك البلد، parce que على وليد ذيك البلد. هكا خاوتي. وفي النهاية تجي عليك، parce que علاه في النهاية حنايا اللباس تاعنا امن وطني، معناتها انا ما جبتش جملة جديدة ولا بدعت ولا برك سميت الاسماء بمسمياتها. انا امن وطني ماشي قمع وطني، ولا زلت عند الكلمة تاعي. وهذا ربما كي نستقلوا ولا دينا الحرية تاعنا، بالك الموقف تاعي وخوتي الاحرار اللي داروا نفس الموقف الرجولي، قالوا كلمة الحق، خويا زهير ملاوي وخويا جاب الله وخويا هذاك تاع باتنا والله ما نعرفوا. على كل حال اللي ربي يكون معاهم. ممكن حنا راح نكونوا ذيك الشجرة التي تغطي الغابه، بالك ممكن نكونوا حنايا نحفظوا ماء وجه هذه المؤسسة الامنية هذه يا خوتي. ويبقى النضال مستمر، وراكم تسمعوا ها على المباشر، طلع انسان مواطن ما يعرفوا ما والو. شفتوا الكارثة اللي راهي صرات في شلف، والله غير سمعتها دوك معاك انايا في ال live تاعك خويا امير. انا كانوا يكتبوا لي شلف شلف، قلت لهم من بعد كنت في sujet، قلت لهم من بعد نرجع للشلف، قلت لهم نرجع نكمل معكم باش ما تروحليش الفكرة، قلت لهم صبروا معايا غير دقيقة. من بعد كثروا لي، طلعوا ضربوا، كانوا عنده متابعين، هو يتبعوه عنده متابعين، c'est pour ça جاو بزاف. ونزيدك من البيت شعرا، اخذت توفيق حسني فوت العسكر تاعو في تندوف. الله يبارك. هكا خاوتي، وفوت stage تاعي في بوسعاده، والدفعه 21 دي. ما نكذبوش، نهضر باش نعطي الادلة. انا يعني ندافع على خوتي الاحرار الشرفاء تاع الجيش، نحبوكم، هذوك les sergents، هذوك الضباط الصغار، جميع الشرفاء، حتى ويكون قائد كبير ويكون انسان شريف يدافع على البلد، ها حقك. هكا خوتي، حصلت لي حادثه كما كان يحكي خونا امير. احنا لا نزكي على الله احدا. دوك انا هذه الحادثة وقعت لي ليا انا نهار فوتت العسكر تاعي. مرة راني شافي كنت انا هو السومان.